ولأن الاستقرار يعزز المشاركة في المناسبات الدينية والطقوس الاجتماعية، أقيم في ذكرى استشهاد أمير المؤمنين الإمام علي بن أبي طالب عليه السلام مهرجان شعري برعاية جمعية الأدباء الشعبيين في محافظة واسط، مستذكرين سفر الإمام علي والمواقف الشجاعة التي قدمها في خدمة الإسلام والمسلمين. يا مثلك هذا الطور الشريف يحدد الحق على التراب ويرسمه، احنا من غيرك ولا يمكن نصير. نبايع علو كبر بهذا اليوم اغلى من الذهب تنصاب عيديته، واللي يتبع علو كل شيء يقول اليوم يلقى مقطع من البارد يزيده. هذا المهرجان التأبيني، مهرجان استشهاد الإمام علي عليه السلام، وبمشاركة وحضور مجموعة من شعراء المحافظة وشعراء واسط، وهذا ما تعودنا عليه في واسط أن يقيمون أكثر من مهرجان وأكثر من مناسبة، لذلك أهنيهم ومبارك لهم هذا الفعل الرائع والجميل والمؤثر في مسيرة الشعر الشعبي العراقي. علي قال مسافر مش مطبور، وقلنا لوين؟ قالوا للقيامة. وقفنا ببابنا وهزينا الجفوف، على الله وياك ترجع بالسلامة، ومر مجمع سور ضحكات الايتام، وطبقهن شلع ماكو ابتسامة، من قد الفراغ النفس مسموع، وعلي تسمع صدر جيب اليتام. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا، صدق الله العلي العظيم. بذكرى استشهاد سيد البلغاء والمتكلمين الأمير علي بن أبي طالب عليه السلام، تقيم جمعية الأدباء الشعبيين في واسط مهرجان شعري بهذه المناسبة، وبدعوة من جميع شعراء، ودعوة موجهة لجميع شعراء العراق وبحضور جميع شعراء واسط وجمهور واسط للتعزية في هذا المهرجان. وعجيبة على الرعاية توسط الناس، وإلى حصت الفقر تنشرش راية، ولازم تزكية والواسطة وياك، وأنا بس الفقر جايب وياي، وعلي بلا تزكيه يعرف يتاماه، علي بذاك الوقت دار الرعايه، علي بذاك الوقت دار الرعايه. نعزي الامه الاسلاميه جمعاء بهذه الذكرى الأليمة، الا وهي ذكرى استشهاد قائد الغر المحجلين امير المؤمنين علي بن ابي طالب عليه السلام. قم واندب الشيب الخضيب بلوعه، قد خضبوا المحراب في المحراب، وابكي كما بكت السماء لوقعه جل المصاب، فيا له بمصابي. قد ضمت الرمضاء بين ترابها، لولاه ما كانت تراب ترابي. انعم صاب حيدر يا شعر هاليوم، اريد تخط مصاب على الفلك كله، واريد ان كون تكتب على الورق دمعات من دمع الخواطر ورقه كتبله. يقلي شلون اعزوا بي شبه نار، محنيه القوافي وبها الفعله، محنيه القوافي وبها الفعله. على شيء يحب ربه يحب فارس من فرسان واسط، يعتلي المنصة الآن الشاعر السيد جلال مهدي، محفوفا بالصلاة على محمد وآل محمد.